في المتحف المصري الكبير. محدش هيتكلم عن المتحف أفضل من الأستاذ أحمد حلمي، بس عشان عنده التصوير وكده فأنا اللي هكمل الحلقة لوحدي. احنا مش بس هنتكلم عن أهم الآثار اللي في المتحف، احنا هنقول هو هيفتح إمتى، ازاي نقدر نقطع التذاكر، وازاي نقدر لأننا فعلا نشوف أكتر من 100,000 قطعة أثرية. هنحكي الحدوتة من الأول. المتحف المصري الكبير. سنة 2002 اتعملت تاني أكبر مسابقة في مجال الهندسة المعمارية. كان الهدف منها هو إنهم يلاقوا تصميم لمتحف هيكون فيه أكتر من 100,000 قطعة أثرية. من 82 دولة شاركت، كسبت أيرلندا بهانيجن بينج أركيتكتس. الشركة دي ليها مشاريع كتير على مستوى العالم، منها المتحف القومي في أيرلندا، مقر شركة اير بي ان بي هناك، وكمان في متحف في بير زيت في فلسطين. الشركة دي عملت تصميم المتحف بس، لكن طريقة عرض الآثار نفسها قامت بيها شركة تانية خالص اسمها أتيليه بغوفنر من ألمانيا. المتحف معمول على مساحة 500 ألف متر مربع، 10% بس هم اللي مخصصين للعرض المتحفي. باقي المساحة بقى هيكون فيه متحف لمراكب خوفو أو مراكب الشمس، ممشى من المتحف الكبير للأهرامات، وكمان هيكون في جناين بيتزرع فيها بس الأشجار اللي كانت بتتزرع في مصر القديمة، ومولات وسينما وآي ماكس وقاعات مؤتمرات وأبحاث. وفوق كل ده في منظر طبيعي خلاب، هو إن المصريين الجدداء بيرمموا آثار المصريين القدماء في حاجة اسمها مراكز الترميم. في معامل الترميم الفريق مصري 100%، ومن إنجازاتهم إنهم قدروا يرمموا أكتر من 6000 قطعة أثرية، من ضمنهم شال الملك توت عنخ آمون كان طوله 5 متر وكان متفحم تماما، رجعوه تاني بالألوان. المتحف هيفتح في نوفمبر 2022. ده هيكون وقتها مر 100 سنة على اكتشاف مقبرة توت عنخ آمون و200 سنة على فك رموز حجر رشيد. لما يفتح المتحف إن شاء الله هندخل على الموقع الإلكتروني بتاعه علشان نحجز التذاكر، وكمان علشان نقدر نحدد برنامج الرحلة. محدش هيقدر يزور 100,000 قطعة أثرية في يوم واحد، ده غير كمان الحاجات اللي بره المتحف، فهيكون في برامج مختلفة نختار منها على حسب احنا شفنا ايه هنشوف ايه، وكمان بناء على الوقت اللي هنزور فيه المتحف، على مدة الرحلة. قطعنا التذاكر. بعد الجناين وقبل ما ندخل للمتحف هنلاقي حاجة بتحصل لأول مرة في العالم، اللي هي المسلة المعلقة. هي مسلة فيها خرطوش الملك رمسيس الثاني، فمتعلقة على عمدان علشان نقدر نشوف الخرطوش ده. القاعدة بتاعت المسلة هتكون موجودة تحت المسلة في فاترينا إزاز لوحدها نقدر نمشي عليها، والعمدان اللي متعلقة عليها المسلة هيكون مكتوب عليها اسم مصر بكل لغات العالم. لما هندخل المتحف هنبقى في البهو العظيم، ده فيه آثار كتير لملوك زي رمسيس الثاني، سنوسرت الثالث، بسماتيك، ميرنبتح. وبعد كده هنطلع على حاجة اسمها الدرج العظيم. بعد كده هنوصل للدرج العظيم. الدرج العظيم ده سلم عليه على الأقل 60 قطعة أثرية. القطع دي متقسمة لمجموعات، كل مجموعة بتحكي قصة لوحدها. مثلا أول مجموعة بتحكي عن الملك، تاني مجموعة بتحكي عن أماكن العبادة، تالت مجموعة بتحكي عن الملك وعلاقته بالآلهة، ومترتبة بالترتيب الزمني من العصر القديم أو من عصر الدولة القديمة للعصر اليوناني الروماني. وآخر مجموعة خالص هي بتحكي عن الحياة في العالم الآخر. آخر الدرج العظيم خالص موجود نافذة زجاجية بتطل على الأهرامات. الدرج العظيم ده بيودينا لأماكن كتير، منها مثلا متحف للأطفال. المتحف ده هيكون فيه ورش عمل وأنشطة ممكن يعملوها بإيديهم، ونسخ طبق الأصل من الآثار بس دي يقدروا يمسكوها، وكمان هيتم شرح محتويات المتحف بأحدث الطرق التكنولوجية ليهم. كمان الدرج العظيم بيودينا لقاعات عرض للكبار. القاعات دي فيها آثار مترتبة برضو بحيث إنها تحكي عن حقب مختلفة في تاريخ مصر أو حقبات زمنية مختلفة في تاريخ مصر ومترتبة زمنيا. أهم المعارض دي هو معرض الملك توت عنخ آمون. أشهر قطعة أثرية في العالم وفي التاريخ هي قناع الموت للملك توت. أنا كنت قلت في الحلقة اللي اتكلمت فيها عن الملك توت عنخ آمون إنه لما تم اكتشاف المقبرة حصل في العالم حاجة اسمها تاتمينيا أو حمى توت.
ظهرت إكسسوارات مثلا لأول مرة في العالم بعد ما اكتشفوا المقبرة دي. كان أول مرة يبقى في أكتر من 5000 قطعة أثرية خارجين من المقبرة وكلهم ذهب. الفكرة بقى إن القناع ده مش بس هو حلو وجميل وفيه ذهب وياقوت ومرجان ولازورت وأحجار كريمة من بلاد مختلفة، هو كمان فيه لغز. اللغز ده هو إنهم لقوا إن القناع كان ملحوم من جوه وإن فيه حلق. في الفترة دي كان الأطفال أو النساء هما بس اللي بيلبسوا حلق، فكان غريب إن قناع الملك يكون فيه الحلق ده. فقالوا خلاص القناع ده كان بتاع الملكة نفرتيتي، ولما مات توت بدري شالوا وش نفرتيتي وحطوا وش توت. بعد دراسات كتيرة حصلت على القناع ده طلع إن القناع معمول من الألف للياء للملك توت عنخ آمون في مدة 70 يوم بس، اللي هي تجهيز الملك للدفن. نتيجة للدقة في تصنيعه والتفاصيل الكتير اللي موجودة فيه والمعدات اللي كانت موجودة عندهم في وقتها، فتصنيع القناع ده في 70 يوم بس ده بيعتبر معجزة. القناع ده كان في المتحف المصري القديم موجود في فاترينا ازاز، لكن في المتحف المصري الكبير هيكون موجود في قاعة لوحده وهيكون بيلف فيه كراسي كمان علشان نتفرج عليه وهو بيلف. بعيدا بقى عن القناع اللي كان جايب اللي معمول من أحجار كريمة من بلاد مختلفة، توت كان عنده خنجر معمول من معدن مش موجود على سطح الأرض. المعدن ده كان جاي من نيزك، والخنجر ده كان مفضل ومحبوب عند توت نفسه لدرجة إنهم ما لقوهوش حواليه كده في المقبرة، هم لقوه فوق الموميا بتاعته بالظبط. غير القطعتين المميزين جدا دول في أكتر من 5000 قطعة أثرية، وهيكونوا معروضين بنفس الترتيب اللي هاورد كارتر لقاهم بيه لما اكتشف المقبرة. كان يا مكان المعابد فيلة وأبو سمبل زمان كانوا في مكان غير اللي هم موجودين فيه دلوقتي، لكن مع بنى السد العالي وبحيرة ناصر المعابد دي كانت مهددة إنها تغرق. بطريقة أخرى، كان المعبد اللي فيه معبد أبو سمبل اللي بتتعامد فيه الشمس على وش الملك رمسيس الثاني مرتين في السنة، ده كان مهدد إن هو يغرق. فدكتور ثروت عكاشة وزير الثقافة في مصر في وقتها بعت طلب لليونسكو إنها تساعد مصر في حماية المعابد. اليونسكو راحت عاملة حملة تبرعات عالمية، بس مش بس المساعدات المادية هي اللي جت لمصر، جه لمصر عمال وأثريين ومهندسين علشان يحلوا أصعب مسألة في تاريخ هندسة الآثار كله. من ضمن أفكار كتيرة وصلوا في الآخر لأنهم هيقطعوا المعابد دي زي قطع مكعبات وينقلوها على تلة معمولة مخصوص علشان المعابد دي، وفعلا نجحوا في النقل ده، وشكل المعابد النهاردة ولا كأنها اتفكت ولا اتركبت. لكن مهمة الفريق ده ما كانتش في إن هو بس ينقل المعابد، مهمتهم كانت إنهم يحافظوا على ظاهرة تعامد الشمس على وش الملك إنها تحصل بشكل طبيعي. الشكل الطبيعي لظاهرة التعامد هو إن الشمس تتعامد على وش الملك واتنين من الآلهة اللي قاعدين جنبه، وكان لازم ما تتعامدش على وش الشخص الرابع لأنه إله الظلام والموتى. فكان العالم كله في 22 أكتوبر سنة 68 حاطط إيده على قلبه الظاهرة دي ما تحصلش بشكل طبيعي، فمصر والعالم كله يخسروا ظاهرة كانت بتحصل بقالها آلاف السنين وكانت بتعكس مدى تطور المصريين القدماء. لكن التعامد حصل بشكل رائع، وبرضه حصل تعامد بشكل رائع في 22 أكتوبر سنة 2020 على وش الملك رمسيس الثاني برضه بس من المتحف المصري الكبير. لما مات دكتور ثروت عكاشة اليونسكو نعته وقالت إنه زود وعي الإنسانية، لأن حاجة زي المعابد والآثار دي مسؤولية العالم كله إنه يحافظ عليها. نتيجة للي عمله في مصر اتعملت قائمة اليونسكو للتراث العالمي، وبيها تم الحفاظ على آثار كتير على مستوى العالم. في المتحف الكبير تمثال الملك رمسيس الثاني هيكون أول تمثال في استقبال زوار المتحف، 117 فدان، 500 ألف متر مربع، أكبر متحف على سطح الأرض لآثار حضارة واحدة ولسه في تراب مصر حكايات لم تروى بعد. ما تنسوش تدوسوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس علشان المرة الجاية لما اتكلم عن أكتر ملكة مصرية اشتهرت بجمالها اليوتيوب يعمل لكم تررن تررن.